لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. الجولة تاعنا اليوم في محل الاواني والديكور La Rose d'Or بالحامس. هذا المحل عنده page فيسبوك و page انستغرام، دائما كنت ندير لكم جولات فيه. اللي ما تعرفش المحل وحبت تروح ليه، كي تكونوا جايين مرويبه تهبطوا في l'arrêt تاع ال commissariat، تعاودوا تولوا شوية للور تلقاو فيلا غرونا جاية على الطريق الرئيسية تاع الحميس، تاع les grossistes تاع الحميس، تدخلوا عليها تكملوا tout droit، تسقسوا على الحميس emballage، راهو قدام حميس emballage. même هذا المحل يعني معروف ما شاء الله، تسقسوا على La Rose d'Or يوريه لكم. درت لكم جولة خفيفة فيه البنات، راح نخلي لكم في اخر la vidéo مقطع باش تعرفوا المحل وش يبيع، ونخلي لكم الصور ب les prix، يعني كل صوره مع السعر تاعها، لانه كما تعرفوا ما نقدرش نصور لكم بالحاجة شحال ال prix تاعها. محل كبير ما شاء الله. الطابق الثاني يبيعوا les trucs صغار، يبيعوا البلاستيك، يبيعوا دوزان gâteau، لوازم الحلويات. صورت لكم فيه جولة خفيفة، ان شاء الله تعجبكم الجولة تاع اليوم. ما تنسوش دعمي ب j'aime la vidéo والاشتراك في القناة لاول مرة تزور قناتي. نبداو مع هاد les séries تاع الكسارن 300 الف 3، والمقالي 350 الف كيف كيف 3، 3 ب350. كاين هاد الموديل تاع الكسارن inox 450 الف 3 vrai inox. كاين la série 980 الف، هادي كنت صورتها لكم في الفيديو اللي فاتت. وهاد la série 680، la série تاع 680 فيها 4 pièces. La cocotte هادي ال prix تاعها 550 الف. كاين هاد les modèles تاع porte-épices جابوهم جدد 520 الف كيما راكم تشوفوا، ال blanc ال bordeaux ال rose و noir، موديل بزاف شباب ما شاء الله، 520 الف. وعندهم les modèles بزاف. كاين الموديل هذا كاين هذا الموديل 3 pièces ب150 الف. كاين الموديل هذا البنات 250 الف، راح نخلي لكم les photos ب les prix. الموديل اللي قدامه 150 الف، هادو تاع الزيت والملح، يعني des modèles ما شاء الله. كاين هاد les modèles، كاين les modèles تاع 3 pièces الاولين 300 الف، هاد الموديل 4 pièces 350، وكاين 4 pièces وهما كامل صغار 290. كاين هاد الموديل البنات 130 الف، فيه ال blanc وفيه ال rose gold، موديل بزاف شباب. والموديل هذا 140 الف. فيه ال doré و l'argenté. الموديل هذا 130 الف. بال doré وال blanc. الموديل هذا 90 الف، 3 pièces كيما راكم تشوفوا. خرجوا بزاف les modèles في ال blanc، يعني des modèles كامل شابين. هادو كامل راح نخلي لكم les photos تاعهم ب les prix في اخر la vidéo. نخليكم تكملوا الجولة باش تشوفوا كامل المحل وش يبيع، ونخلي لكم بعض الصور ب les prix. يعني كاين اللي ما عندهمش فيسبوك ما يقدروش يدخلوا يلقاو هاد الصور، خليتهم لكم كامل في la fin تاع هاد الجولة. ان شاء الله تعجبكم الجولة تاع اليوم. نتلاقاو في جولة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا في احسن الاحوال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك.